صباح الخير واهلا وسهلا بالاصحاب. اوكي. اليوم بدنا نحاول نلخص مع بعض، او بدي احاول زي ما بقولوا امشي الثلاث فيديوهات اللي عملناهم، ثلاث انترفيوز تاعون توماس سيفريد وجوردان ماكسويل وسانتوس بوناتشي. خلينا نشوف اذا المهمه هاي رح نتمكن منها، لانه ضروري المره الجايه نرجع نكمل مواضيعنا زي ما كنا. anyway، خلينا زي ما بقول let's get to it ونحاول نلخص الثلاث مقابلات عشان نقدر المره الجاي نرجع نكمل شغلنا على جون كريستوفر ونكمل من هناك ان شاء الله. فليتس جو. طيب هلا عندنا المقابله الاولى طبعا اللي هي صارت مع توماس سيفريد. هلا ليش اخترت هذا البني ادم؟ لانه طبعا هو من اكبر الاكاديميين اللي بيبحثوا في الامور في علاج السرطان، وشغله كلياته على اشي بسموه ثيرابيوتيك كيتوسيس. هلا ثيرابيوتيك كيتوسيس اللي هو شبيه جدا بالشيء اللي احنا قاعدين بنعمله لما نوصي الناس على كيف طريقة الاكل المناسبة، حتى يعني بناء على المعلومات اللي عم ناخدها من كل محل وبناء على تجاربنا اللي عم نسويها. هيبوكراتيس انستيتوت بيعملوا نفس الشيء، وتجربتي الشخصية بتحكي هذا الشيء. للأسف زي دائما لما نحكي على هاي الأمور ما بنقدر نحكي بصيغة علاجية، بنحكي بصيغة بحث علمي. فهلا انا اللي توصلت له بتجربتي شفت انه نمط الحياة الخالي من السكر تماما، يعني سكر ونشويات، واللي هو بسموه الكيتوجينيك دايت، بس مش الكيتوجينيك دايت اللي هلا ماشيين عليها الناس، اللي هي بياخذوا فيها لحمه ومشتقات حليب وجبنه وامور الى اخره، يعني بصيروا يعتمدوا على المشتقات الحيوانيه. الطريقه اللي انا شخصيا ماشي فيها واللي شفتها انسب شيء انه اكون مرتاح طول الوقت، اللي هي بكون بعتمد على كل الأغذية اللي بتحتوي على ما بتحتوي على سكر وعلى نشا، اللي هي البذور، الورقيات، الخضار، بعض أنواع المكسرات، الطحالب كسبلمنت، وسبلمنت كتير في موجود عندنا. في عندنا بدائل لكل إشي، مثلا كل الأمور اللي موجودة اللي بيعملوها الناس بنعمل بدائل لها ولكن بطريقة مناسبة. فبتعرفوا في عندنا مثلا حطيت أكتر من فيديو على كيف بديل للشوكولاتة، بديل للخبز، بديل لكذا، من البذور، بنحليها بالستيفيا إلى آخره إلى آخره. فكيف انه ممكن نعمل احنا نمط حياة خالي من السكر، خالي من النشا، وخالي بشكل عام من المنتجات الحيوانية. يعني انا شخصيا اكيد مشتقات حيوانية، لحوم ما باكل ابدا. مشتقات الحليب نادرا جدا، بين فترة وفترة جدا طويلة بتكون بس هيك يعني شغلة اجتماعية. وعملت مجموعة من التجارب على البيض، لازلت عم بعمل هاي التجارب حتى أشوف أنو أكبر الفائدة ولا الضرر، وكيف طريقة الاستخدام إذا بدنا نستخدمه. بس بشكل عام نمط الغذاء اللي بمشي عليه شخصيا اللي هو بيعتمد على البذور بكل أنواعها، بعتمد على بذور الكتان بشكل كبير لأنه عملي. ممكن نعمل منه خبز، ممكن نعمل منه أطباق بالفرن شبيهة بالمعكرونة بالبشاميل، لأنه بتعرفوا كيف بكون طبق بالفرن، انه اساسه بذور الكتان وفيه كتير خضار وفيه كتير بذور، وبنحط بالفرن مع المطيبات طبعا، يعني انواع التوابل المناسبة. فبنحط بالفرن بيطلع بكون شكله بيشبه المعكرونة بالبشاميل او بالخضار خلينا نقول، بس انه مصنوع تماما من امور ما فيها نشويات وما فيها سكريات، من بذور الكتان والبذور الثانية. ف طبعا بدنا ننتبه على قاعدة مهمة كتير. الأكل الخضار والورقيات طبعا هام وهام جدا، بس ما بيكفي إذا ما كانت البذور موجودة. لأنه في حالة الكيتوسيس، وليش عم بعمل هاي المقدمة؟ لأنه شغلنا هلا بدنا نحكي على توماس سيفريد. ففي حالة الكيتوسيس بصير الجسم الطاقة ياخدها بدل ما تكون من السكر، بصير ياخدها من الدهون المفيدة، الزيوت، اللي هي زي الزيوت اللي عم ناخدها من البذور، من المكسرات المفيدة، أنواع المكسرات اللي هي خالية من النشويات. فشو اللي بيصير عنا؟ باخد مثلا انا ورقيات، باخد عصير اخضر، باخد مثلا هلا على راسهم الطحالب، اكيد السبirulina والكلوريلا. يعني انا شخصيا كل يوم الصبح بحب اعمل مثلا حليب لوز، بكون يعني تقريبا كل يوم بعملها. بكون عندي لتر حليب لوز انا عامله بالبيت، واللي بيعمل بالبيت ما بيكلفه ولا اشي. فعندي لتر حليب لوز، بحط فيه سبirulina، بحط فيه كلوريلا، بحط فيه تشيا سيدز، بحط فيه ايش، في عندي امور ثانيه موجوده مثلا زي المورينجا، زي الماكا باودر، الايرش موس مثلا كتير بحب احطه كاعشاب بحريه. اول شيء ما له طعمه، وفيه يعني كل المواد المشهور فيها البحر، زي يعني المعادن، يا ربي اليود. فيه كولاجين حتى كويس للمفاصل وكويس للبشره وللجسم اكيد. ف يعني مثلا ببدا يومي بالشيك بالطريقه هاي. هلا اذا بدي اكل ني او مطبوخ بفصل بيناتهم دائما. فاذا مثلا خلينا نقول بدي اكل ني ومطبوخ بنفس اليوم، ممكن اكل طبعا الصلب مثل ما بتعرفوا، مثل ما بلش اكل الشغلات الصلبه بعد الساعه 12 واحدة. وعاده الاكل الصلب
يعني بكون خلينا نقول بين الواحدة والثلاثة. مرات بالليل إذا جوعت ممكن آكل شوية مكسرات، مش متأخر طبعا. إشي هيك، أو مثلا إذا حسيت حالي جوعان ما أخذت كفايتي ممكن أعمل لي خبزة كتان أو شو ما كان. المهم إنه بتصرف بنفس الطريقة، بس الوجبة الرئيسية الصلبة عادة بتكون بين الواحدة والثلاثة. الصبح مش بكير كتير باخد حليب لوز محطوط فيه الأمور اللي حكيت لكم إياها. طول ما أنا حاطط سبirulina وكلوريلا بكون عارف انه بشكل عام الجسم مو ناقصه شيء، عم بياخد بروتين، عم بياخد مينرالز، عم بياخد كلوروفيل، عم بياخد الى اخره الى اخره. فعمليا الجسم خلص ما عاد محتاج اشي. الباقي الشغلات بختارها بشكل مناسب. وحكينا على الصيام المتقطع وفوائده، والواحد لما يعمل ليمت لساعات الاكل خلال اليوم قديش بيستفيد وقديش بيرتاح. المهم حكينا كتير بهاي الامور. فاني الفكرة من النقطة هون انه هذا الزلمة توماس سيفريد واوريدي شايف ان المقدمة طويلة، ضروري نحاول نخلص قدر الامكان. فتوماس سيفريد شغله كلياته على هذه الدايت اللي هي الثيرابيوتيك كيتوسيس، انه الجسم ما فيه نشا ما فيه سكر، و بمشي على بهاي الطريقة بمراقبة طبعا، لانه الواحد ما بيقدر يمنع السكر والنشا مرة واحدة، لازم يدير باله وينتبه لمستوى السكر في الدم في البداية عبين ما يتعود الجسم يحرق الطاقة من الدهون مش من السكر الجلوكوز المباشر. ف ابحاثه كلها على الربط بين هذا المجال، بين هاي طريقة الاكل هاي وبين علاج السرطان. وطبعا عنده كتاب كتير حلو اسمه كانسر از ميتابوليك ديزيز، وفيديو كتير حالات، عندهم كتير حالات بيشتغلوا على المجال، لازالوا شغالين كتير على هذا الامر. وبسوى كتير نقطة تانية غير النشا والسكر اللي هي الجلوتامين. بهمهم كتير انه يمنعوا الجلوتامين كمان قدر الامكان عن الجسم. ليش؟ لانه الجلوتامين بيغذي الخلايا السرطانية. فهلا سألته انا هذا السؤال، قلت له limiting يعني اول سؤال سألته اياه وكتبتها بالمقابلة، اللي هي بقول له according to your research how would you deal with advanced cancer cases. برضه هون انا عم بركز على كيفية التعامل مع الحالات المتقدمة من السرطان، لانه الحالات اللي لسه بكير بتكون السيطرة عليها بنمط الحياة سهل، ولكن لما تبلش تتقدم وتنتشر بالجسم، فهون عم بسأل أهم العلماء في العالم إنه إيش الطريقة أنتوا اللي وجدتوها للتعامل مع هاي الحالات. فبقول له إنه كيف هاي الطريقة beginning of course with the restriction of sugar and glutamine sources. فإنه منبلش إنه منقلل مصادر السكر او بنوقف مصادر السكر ومصادر الجلوتامين. هلا الجلوتامين مصادره مثل المونوصوديوم جلوتاميت اللي بحطوها على بتعرف عن النودلز وكمضيف مطيب للطعام، الموجود كتير بالفطر، مش كتير بس موجود بالفطر، موجود بالمنتجات الحيوانيه. انه في سورسز موجوده للجلوتامين، انا المفروض على اساس ان المريض يبتعد عنها. بس هو جاوبني جواب تاني، قال لي الجلوتامين عباره عن نون اسينشال امينو اسيد، يعني الجسم اصلا بيعمله. فاحنا انهم عم بيحاولوا يلجأوا لطرق تانية، بلوكرز، ادوية معينة عم بيحاولوا يبتكروها على اساس ان الواحد ياخدها توقف انتاج الجلوتامين بالجسم مؤقتا خلال عملية العلاج اللي عم بيشتغلوها. المهم عم بيعملوا بحث كتير حلو. فانوي خلينا نبلش بالمقابلة. نفس الشيء، انا ما راح امشي في المقابلة من اولها لاخرها، راح اعمل شفل يعني راح اعمل شفل هيك بين المقاطع واحكي لكم الخص لكم الموضوع. First of all, it's very hard to restrict glutamine in diet. You can't. It's glutamine. Glutamine is a non-essential amino acid, which means that it can be synthesized in the body. هنا عم بحكي على النقطة اللي حكيتها، انه كيف عم بشرح موضوع الجلوتامين، كيف انه هو الجسم اصلا بيعمله، فكيف عم بيحاولوا يعملوا ادوية اللي تعمل بلوك للموضوع. And once you're in therapeutic ketosis, you can even use drugs to push glucose way down to very, very low levels. Maybe even insulin. We're working. كتير بيحاولوا خلال عملية العلاج انه حتى لو من خلال ادوية انهم يوقفوا ينزلوا الجلوكوز لادنى المستويات، وحتى ينزلوا الانسولين لادنى المستويات. وجود الانسولين في الدم واضح انه كمان عم بيساهم في العملية في عمل المشكلة. والانسولين طبعا بيطلع امتى؟ لما ناكل سكر. With that now. Great. But the advanced cases of cancer, you have to ask yourself, how did they get to be advanced in the first place? Were they always using metabolic therapy and now the cancer has finally reached an advanced stage? Or did they treat the person with all kinds of toxic things? هون عم بحكي على نقطة كتير مهمة، اللي هي انه في تشابه بالحالات. خلينا نقول في مبدأ السرطان في تشابه 100%، بس بنفس الوقت
كل حالة لابد تدرس بشكل منفصل ونشوف كيف وصلت لهاي المرحلة. فما بنقدر نيجي نحط قاعدة عامة ونقول، طبعا بنقدر نحط قواعد عامة للأكل ولتنظيف الجسم والكل بيقدر يعملها، بس لما يكون في حالات متقدمة لابد تندرس الحالة بشكل خاص ونشوف ايش العوامل يعني الرئيسية اللي أدت لنشوء هذا الموضوع. ممكن تكون مثلا ناتجة عن الأكل، عن نمط الحياة، ممكن ناتجة عن سم معين موجود في الجسم، في الأسنان، ممكن تكون ناتجة عن مثلا بؤرة كدمة صارت في منطقة معينة صار فيها نشوء لا هوائي جوا الجسم. يعني مختلف الأسباب، ندرس حالة بحالة حتى نعرف كيف نتعامل معها في الحالات المتقدمة أكيد. Which didn't work, and now the patient is in advanced stage. Yeah. So I think you have through. Yeah. The person who never takes the damaging toxicities generally has more capability to fight the disease with various restrictions of diet and things like this. الشخص اللي بيكون جسمه مش يعني مثقل بالسموم من مختلف المصادر، يعني الشخص اللي بينظف جسمه هذا أكيد 100% مناعته بتكون قادرة على محاربة المرض بشكل فعال كتير أكتر من الشخص اللي بيكون لازال على مثلا جسمه فيه سموم سواء من معادن ثقيلة أو عم يأكل غلط إلى آخره. Not to say that the advanced cancer patient can't benefit from a more restrictive metabolic approach. The problem is that their bodies sometimes don't respond as the body of a person who was not treated with toxins. Yeah. So again, it depends on the individual. اوكي، هلا هون هو عم بيحكي على فكرة رح تلاحظوا بالمقابلة اللي حضرها فيكم بالانجليزي انه هو متحفظ كتير بكل كلمة بيحكيها، لانه هو دكتور يعني معروف بوسط اكاديمي، فبيقدرش يحكي كلمة مباشرة انه ضد العلاجات الطبية وهيك. هلا هون اللي عم بيحكيه هو بشكل غير مباشر على الكيموثيرابي، انه وجود الكيموثيرابي بالجسم كتير بيعطل شغل المناعة ومحاربة الجسم للمرض، بس هو عم بيحكيها بصيغة توكسينز، انه نحط توكسينز بالجسم وبسببها صار الجسم غير قابل على محاربة المرض بشكل سليم. As to how they might respond, because as you know, living your lifestyle, for a person who did not have that lifestyle and was all of a sudden going to try to enter into a zero carbohydrate diet, having been brutalized by radiation and chemo and all kinds of other things, it could be extremely difficult and represent a real hardship, as opposed to someone who's already in that lifestyle and their cancer is now progressing. What kind of drugs would you want to use to work synergistically with the diet and lifestyle that would... هاي شغلة نقطة كتير حلوة. هلا هو هون عم بحكي على واحدة من الحالات اللي بتحصل، انه طبعا في نسبة من الاشخاص بكون بتعرفوا حكينا على الكانسر كيف انه وجود الفطريات بالجسم، انتشارها وكيف تكوينها للخلايا السرطانية بناء على بشكل رئيسي على نظرية سيمونشيني، وهي بصراحة نظرية كتير رائعة. هلا هون بصراحة عندنا مزيج من نظريتين مو طبيعيين. النظرية الأولى اللي هي نظرية ويلهلم رايخ، اللي هي بفرجي كيف تغير الطاقة بالجسم اللي بيؤدي لانحدار طاقة الحياة وبسببها بتصير نشوء الخلايا السرطانية وانتشارها. تذكر بمقابلة دان وينتر كان الحكي كتير مش طبيعي، انه لما حكى كمان على التاتش انهيبيشن، انه كيف احنا البني ادمين وصلنا لمرحلة بطل في عنا تعبير من خلال اللمس. يعني مثلا الواحد انه مثلا لما ناس يضموا بعض، الحب يعني الحب الطبيعي ما عاد موجود عند البني ادمين، صار في عنا كتير افكار مشوهة لهاي الامور. فالتاتش انهيبيشن هذا عدم وجود الحب بشكله الطبيعي هو مربوط بشكل مباشر في طاقة الحياة بالجسم. هلا ويلهلم رايخ بكتابه ذا كانسر بايوباثي بيوضح هاي الفكرة بشكل كامل، انه كيف نشوء السرطان من خلال تجاربه وبحثه بيجي من خلال هاي الشغلة. دان وينتر حكى وركز على هاي النقطة كمان. بنفس الوقت لما سألت دان وينتر على نظرية سيمونشيني بالنسبة لاستخدام المواد القلوية لقتل الفطريات، قال انه احنا كمان مضبوط. وصديقي انا اصلا صار يحكي عن صديقه هو بيشتغل مع الدكتور، يعني انه بيشتغل مع دكتور سيمونشيني سو ماتش انتو ات، يعني شغال بهاي النظريه وهي نظريه كتير صحيحه، بس ضروري نفهمها ندمج بينها وبين فهمنا لطاقه الحياه وكيف برضو انه هاي بتاثر بالجسم. فالمهم هون توماس سيفريد عم بركز على موضوع، عم بيحكي على انه كيف يا ربي
الحالات اللي ممكن ياكلوا بشكل سليم بس يضل المرض ينتشر عندهم. فهون عم بيعملوا ابحاث على الموضوع انه كيف طريقة التعامل مع هذا الوضع. ولسه شغالين. هلا بتعرفوا سيمنشيني بيلجأ لهذا الموضوع من خلال انابيب القسطرة كمثال، واحيانا بحط الصوديوم بايكربونات بالدم مباشرة. القسطرة بوصلها للأعضاء المصابة بالخلايا السرطانية مثلا الكبد البنكرياس شو ما كان، بدخل أنابيب القسطرة والمحلول القلوي ويصير يغسل فيها، بيعطي مثلا اي في بالدم مباشرة كمان. بس النقطة مثل ما حكى هون انه لهذا السبب لازمنا انه يكون في جهة طبية تتبنى الموضوع بشكل رسمي، لانه هذا بده دراسة. اول شيء بده اجراءات طبية اللي هي بالوريد احيانا بالمصرز لمواد تانية ومثل هيك، والقسطرة طبعا. anyway، فالمهم يعني هاي العلاجات كتير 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 مهمة انه يكون في جهة طبية انه تدعم الموضوع، لانه كل حالة بحالة لابد تدرس بشكل منفصل. ما بنقدر نحط شغلة عامة يمشي عليها الكل، نقدر نحط قوانين عامة لتنظيف الجسم، وهذا الشيء جدا مهم. وكتير من الحالات بيشوفوا بهاي الطريقة واضح يعني اونلاين، والناس اللي بيشهدوا بالامور. وفوق كل اشي طبعا الحالة النفسية وايمان الشخص انه ما ماله شيء، هذا من الامور الرئيسية. او انه عم بتعالج او انه خلص عم بنظف جسمه، هاي من الامور الرئيسية اللي يعني فوق كل اشي. قوة العقل وقوة الحالة النفسية هاد فوق كل اشي. يعني لدرجة انه في احدى التجارب اللي عملوها زمان، تخيلوا، اشخاص كانوا مريضين بالسرطان وعندهم اورام، قالوا لهم رح نعطيكم دواء، هذا الدواء كتير فعال بعلاج السرطان، عم نعمل عليه تجارب جديد فعال جدا جدا في علاج المرض. المهم بلش يعطوهم الدواء. الدواء هذا كان عبارة عن ولا اشي، كان عبارة عن كبسولة فاضية بسموها بلاسيبو افكت. فبلش يعطوهم هاي الكبسولة، بعد فترة بسيطة فحصوهم شافوا انه الاورام عندهم عم شرينك، عم بتتضاءل، عم تصغر. والدواء طبعا ولا اشي، بس بسبب انهم هم امنوا انه هذا الدواء راح يعالج المشكلة. بعدين شو راحوا سووا؟ قالوا لهم خلص هلا احنا بدنا نشيل الدواء، يعني انه شفنا انه في شغلات انه هذا الدواء ممكن ما يكون كتير فعال فرح نشيله. شالوا الدواء واستنوا عليهم فترة ورجعوا فحصوهم شافوا ان الاورام رجعت زادت. فمجرد ايمانهم انه عم ياخذوا دواء كويس نزل الورم. واذا بتدرسوا الامور وبتشوفوا الحالات راح تنتبهوا انه مزبوط تنظيف الجسم مهم، مزبوط في كتير مواد. طبعا اكيد في مواد بتشيل الباراسايتس بالجسم، مثل بتعرفوا احنا حكينا كتير على MMS الى اخره، وهي الشغلات اللي هي لو كان معاي لا سمح الله طفيليات قوية زي الملاريا او كوليرا او شو ما كان، ممكن اخذ هالشيء اللي يقتل الطفيليات. بس بالنسبة للامراض المزمنة والامراض الشبيهة المرتبطة بطاقة الحياة مثل الكانسر بشكل رئيسي، شوفوا قديش البلاسيبو افكت له تأثير مباشر. وراح تشوفوا قديش في حالات اونلاين، قديش في حالات ناس بتشهد انه بمجرد ايمانهم صار في عندهم علاج، ولو يعني اولموست كأنه خلال يوم واحد بلحظة هيك بدخل فيهم الايمان، بقرروا انه خلص ما بدي اكون مريض وراحت المشكلة من عندي، وبلحظة واحدة هو كأنه خلص راحت المشكلة. فموضوع كتير مهم. anyway would work to manage the disease, that person should do better than the person who never had the lifestyle in the first place. yeah. Any treatment? What's your overall general state of health? Some of these people come, they're on steroid medications, they're on all kinds of other medications. بحكي هو عن الحالات قاعد اللي مرات اللي بتمر عليهم، مثلا بكون معطيهم كورتيزون كتير، بكون معطيهم كذا. المهم بكون في مشاكل في التواصل او انه في انعاش جهاز المناعة على اساس انه يعرف يشتغل بشكل سليم. That will interfere and prevent metabolic therapy from working. Yeah. So, physicians need to know how to deal with these situations. I think you have to deal with it as a case by case basis. Yeah. You need to know. هون عم بحكي لكم عن النقطة اللي حكيناها، انه ضروري جدا كل مريض، يعني اوكي في قواعد عامة بنمشي عليها لتنظيف الجسم، بس ضروري انه ندرس كل حالة حتى نقدر نعالجها. بدنا ندرس كل حالة بحالة تماما شو اللي عم بيصير عندها. Oh, can a person in the late stage of cancer, can their body even enter therapeutic ketosis with low glucose and elevated? كمثال بالضبط، يعني انه بعض الناس اللي بتكون حالتهم متقدمة جدا، هل ممكن يتحمل جسمهم اصلا انه يمشوا بدون سكر وبدون نشويات من البداية فجأة مرة واحدة؟ مش كل الناس بتحملوها طبعا. فعشان هيك التدرج كتير مهم مع مراقبة الجسم، لانه يعني هي عملية انتقال، انه حرق الطاقة بالجسم من السكر لا الزيوت المفيدة مش سهلة. يعني مثلا احنا الاشخاص اللي بنكون الاشخاص الطبيعيين
اللي بيجرب انه يوقف السكر والنشا بلاحظ انه في 10 ايام بتكون فيها يعني انه صعبة جدا على الجسم، اللي هي بنضف الجسم منها كأنه مدمن عم تطلع هاي المادة المخدرة من جسمه، بحس تماما بهاي الشغلة. واللي بيعملها من البداية من المهم جدا انه كل ما اذا نزل عنده سكر الدم لمرحلة انه حس حاله وكأنه وصل لنعاس وشبه دوخة ومثل هيك، اللي هو هايبوغلاسيميا بسموها، بياخد شوية فواكه، بياخد كذا، حتى بس انه يرجع يرفع السكر ويعود الجسم تدريجيا انه ما يعتمد على السكر كطاقة. فيعني المهم انه الموضوع مهم جدا دراسته حالة لحالة، والحالات المتقدمة بده يكون في اشراف قوي ويعني حكيم جدا عليهم. Ketones. How much of therapeutic ketosis can their body? There's a lot of different things, and that's why you need a group session to discuss with people that know, and then plan a strategy for those kinds of people. They're very hard to find. Some of them are not as powerful as others. Many clinics in the world do not know anything about targeting glutamine. Most physicians know nothing about targeting glutamine. كثير حلو. هون عم بسأل على الجلوتامين انه كيف ممكن نوقفه وانه نقلل انتاجه بالجسم. Most oncologists know very little about targeting glutamine, which is strange because the scientific literature has hundreds and hundreds of papers documenting the role of glutamine in cancer, and yet very few of the drugs that are treated cancer patients received they don't target glutamine. So maybe they don't do it directly, maybe indirectly, but it's not. So it's a very strange. يعني هو الابحاث اللي عم بيشتغل عليها بشكل رئيسي بيركزوا على توقيف السكر والنشويات بشكل تام، بالاضافه الى توقيف الجلوتامين باي طريقه ممكنه في الجسم حتى يعالج المرض. Situation where you know what you need to do, but most people and their caregivers don't know that. Yeah. So it's we can limit like animal products and it's not that. We're not really sure whether the glutamine that you have in your body is actually facilitating the growth of the tumor. Yeah. The glutamine that facilitates the growth of the tumor is present in the microenvironment. Okay. Also, our immune system cells need glutamine. So if you're going to clear dead cancer cells and you want to protect your body against bacterial infections, the normal cells of our immune system are heavily dependent on glutamine. So glutamine has to be dealt with very, very carefully because the normal cells need it and so do the cancer cells. So you have يعني هنا نقطة كمان كتير مهمة انه حتى توقيف الجلوتامين بالجسم خلال عملية العلاج بده حذر شديد حتى يعرفوا قديش كمية الجلوتامين اللي لازم تبقى اللي بيحتاجها الجسم في الوظائف الطبيعية تاعته. To be able to strategically target the glutamine for the cancer cells while enhancing the glutamine for the normal cells. يعني انه كيف بدنا نوقف الجلوتامين اللي عم بيساعد الخلايا السرطانية بس نخلي الجلوتامين اللي عم بيساعد الخلايا العادية في الوظائف تاعتها. And this is a strategy that we are now working on. Okay. So yeah. Yeah, it's still a practical field. It's not insurmountable. It would be a hell of a lot. عم بيشتغلوا بحث كثير حلو. Not easier than doing some of the other things. Yeah. It's just that very few. There's no good trials evaluating glutamine, and there's a lot of different opinion about whether, like in our strategy, we plan to target glutamine, but at the same time give large doses of glutamine back. So to help our normal immune system. Again, it's dosage, timing, and scheduling, which is cutting edge right now. Mm-hmm. And once we figure this out, we will share the information with oncologists. And they don't know about metabolic therapy, unfortunately. Yeah. So you have a massive industry with very, very few people that are trained. Mm-hmm. انه كان عم بحكي على قديش مؤسف الوضع انه في المستشفيات والاطباء اللي بيشتغلوا في علاج السرطان ما في اي نوع من التثقيف من ناحيه انه قديش اللي بسميها الميتابوليك ثيرابي، انه طريقه الاكل السليم حتى انه الجسم ما يتساعد في علاج السرطان، واللي هي طبعا بشكل رئيسي اللي عم بيحكوا عليه therapeutic ketosis. How do you deal, doctor, with the heavy detox that happens with therapeutic? هون سؤال كتير مهم عم بسأله إياه، بقول له مجرد ما نبلش عملية تغيير نمط الحياة والأكل السليم والأمور هاي،
كيف تتعاملوا مع المرضى لانه بصير في عندهم تنظيف ديتوكس كتير شديد، فكيف تتعاملوا مع هاي الحالات؟ Well, usually your body deals with it itself. The liver detoxifies the body. So, you eliminate a lot of things in the urine. You can get, your body can. اوكي، من اجابته واضح ان هم ما بيعملوا الاجراءات الاضافيه كيف الاجراءات اللي بنسويها احنا مثلا، او الجيرسون ثيرابي مثل حقنه القهوه، تنظيف الكبد الى اخره، والشغلات اللي بتساعد الجسم على التنظيف. فهم كانه بيتركوا الجسم تدريجيا انه ينظف حاله لحاله. بس اكيد طبعا مثل ما شفتوا بالفيديوهات تبعت حقنه القهوه والامور هاي، الناس اثبت الحكي خلال 70 سنه الماضيه من الجيرسون ثيرابي وغيرهم قديش هذا الحكي اساسي ومهم كتير حتى يساعد الديتوكس. انا كانت تجربتي الشخصيه في هذا المجال لما بلشت اكل اكل ني. فكنت قبلها حوالي 7 سنوات ماشي بس على الميكروبايوتيك، والميكروبايوتيك بتعرفوا انه كتير نظيفه وكل شيء هول وكذا وهيك. لما بلشت اكل اكل ني بعد حوالي اسبوعين تقريبا بلش يصير في عندي صداع، وصداع شديد جدا. والغريب في الموضوع انه خلال 7 سنين ميكروبايوتيك ولا مره واحده صار معي صداع. فانه صار معي صداع شديد وانا مو فاهم انه شو السبب، طب ايش اللي عم بيصير. بعدين تذكرت وفهمت انه عم بيصير معي ديتوكس مع اني كنت ماشي بالطريقه في الماضي على الميكروبايوتيك، بسبب الانزيمات والاكل الني عم بيصير في ديتوكس كتير شديد في الجسم. فبلشت اعمل الكوفي انما، فورا راح الهيدكس، الصداع فورا راح، واستمريت عليها شهر شهرين تقريبا وانتهى الموضوع بعديها. يعني كانت هي عملية مساعدة للكبد على عملية التنظيف. The detox itself, as you go through therapeutic ketosis. But it's easy to say this. It's not sometimes easy to do. I mean, يعني عم بقول ببساطة انه الجسم هم بالنسبة لهم انه الجسم بيعرف ينظف حاله لحاله، بس بقول انه سهل انه احكي هاي الشغلة، بس في الواقع بنواجه مشاكل اكيد. To really do a good therapeutic detox, you really have to stop eating for about 10 to 14 days. Just drink water. Yeah. which is pretty severe for most people. And I don't care what culture, what religion, or what you have. You tell people they can't eat for 14 days, they're not going to be happy. Yeah. I totally understand. Interestingly, I did notice that when I was going off sugar and carbs, I think أظن حكيت له هلا هون على التجربة اللي صارت معي or after the 10 days things would. عم بشرح له على نفس الحكي اللي حكيت لكم إياه هلا هون. You need to, for a cancer patient to know whether or not they're in therapeutic ketosis, they need to do a meticulous, you can get the glucose ketone meters now. هون بحكي شغلة بقول إنه مهم كتير إنه مو يعني كأداة قياس للناس اللي معهم سرطان وغيروا الأكل وعم يأكلوا أكل يفترض على الطريقة السليمة اللي إحنا عم نحكي فيها. فبقول إنه لازم يكون متأكد، مش إنه بس ماشي على طريقة أكل هو مش عارف ماشي صح ولا لا. وكيف بتأكد؟ بيجيب اللي هو جهاز القياس تبع الكيتونز بالجسم، وبصير يقيس ويشوف هل هو داخل في الكيتوسس ولا مش داخل في الكيتوسس، وبناء عليها بيعرف انه هو عم بياكل صح ولا لا. Either from Abbott Laboratory or they have a new one called Keto Mojo. هاي عم بحكي على جهاز مثلا اسمه كيتو موجو، انه اللي بيقيس بشكل سليم. هلا في شرائح هيك بكون سترايبس كيتو، يعني بيقيسوا كمية الكيتونز بالجسم من خلال اللون. الواحد بس بيجيبها وبالتواليت انه بيعمل يورين عليها، فانه من خلال اللون بيعرف اذا كان قديش هي درجه الكيتوسس. بس بناء حكى توماس سيفريد انه مش كتير دقيقين، يفضل انه نجيب الجهاز اللي هو بيفحص بدقه حتى نتاكد انه احنا ماشيين على الاكل بشكل سليم. And there's a meter that will use blood measurements for both ketone and glucose, and there you can then calculate your GKI, and that allows people to know not only whether they get into ketosis, but the degree of ketosis that they're actually in. So it's a very quantitative measure of how. هاي على فكرة يعني نقطة كتير مهمة، إنه في كتير ناس مثلا بيقولوا إنه إحنا عم ناكل صح وهينا ماشيين على الأكل السليم، بس لأنه ما في تواصل مباشر، ما في متابعة، ما في كلينيك عيادة إنه اللي تتابع الأمور هاي، فبكونوا مش عارفين ماشيين صح ولا لا. ممكن الكل يعني على الأقل ممكن يجيبوا الشرائح هاي تبعت الكيتو ويصيروا يفحصوا حالهم يوميا انه قديش هل هم داخلين في الثيرابيوتيك كيتوسس ولا لا من خلالها. وسعرها كتير رخيص على فكرة. يعني بتلاقوها على امازون على اي باي يمكن $7 بتنجاب، بكون فيها يمكن 100 شريحة او ابصر شو.
فممكن الواحد يمشي بالطريقة هاي حتى خلال عملية العلاج وهو عم بياكل يفحص حاله بدون يعني مثلا مش يجي يقول أنا أكلت صح والله عم باكل صح ومش عم بخبص وكذا وهيك. بفحص كل يوم الصبح وببين معاه هل هو داخل بالكيتوسس ولا لا من خلال هدول الشرائح. بس اللي بيقدر يجيب الميتر هذا أكيد بيكون أفضل بكتير. Long and as a matter of fact, like you said, with eating a little carbs, you might throw the glucose up a little bit, but it comes back down very, very quickly because you're a very high insulin sensitivity when you're in therapeutic ketosis. Absolutely. So, and your ketones generally don't go down so fast unless you're on a heavy carb diet. But generally, your GKI will only show a small shift, even though the blood sugar went up for a short period of time. The body is still making ketones. برضه هاي نقطة كتير مهمة. يعني هل أنا بقول لكم مثلا هل أنا ما باكل سكر ونشا نهائيا تمام، بس سكر الدم عندي متوازن جدا. يعني يوميا لما إذا بفحص السكر دائما حوالين ال90. وهاي بيستغربوا منها، يعني انه لما احكي لناس يعني خبيرين في الموضوع بقول لك انه كيف السكر عندك بالدم 90 وانت لا سكر ولا نشا بتاكل زيرو يعني ولا اشي. فهو الجسم مزبوط بوصل لمرحلة توازن بعد فترة لما الواحد يتعود عليها، بس في البداية عند بداية التحويل بيكون الكيتوسس كتير واضح. يعني انا هلا مثلا اذا فحصت الكيتوسس عندي رح يبين عندي انه مش كتير عالي، موجود بس مش كتير عالي، يعني انه جسمي في حالة الكيتوسس الخفيفة. بينما لو كنت في البداية انه هلا عم بحول من السكر للنشا، من السكر والنشا للزيوت المفيدة، واللي هي نفس الفترة اللي بتذكر عملت فيديو قلت انه كيف ممكن تخسر 10 كيلو ب10 ايام. هي نفس الفترة اللي ببلش الجسم يحرق الدهون بشكل جدا شرس، انه فبيخسر الوزن. عشان هيك الكوفي انما حقنة القهوة كتير مهمة بهاي الفترة. فالواحد مجرد ما يدخل في الكيتوسس أول مرة بشكل خاص أو في البداية عند التحويل، الجسم على طول ببلش يحرق كل الدهون الزايدة اللي موجودة بالجسم. فبنزل الوزن. وبعد ما ينزل الوزن وتوصل نسبة البادي فات لنسبة بسيطة. يعني إنه هلأ أنا مثلا شخصيا آخر فحص عملته البادي فات عندي 5.5، فإنه هي كتير منخفضة. بيستقر عليها الجسم، أو مش هي منخفضة. أنا برأيي بالنسبة إلي هذا هو الوضع الطبيعي، بيكون البادي فات واطي بالطريقة هاي، والجسم ببني الوزن من خلال العضل مش من خلال يعني إذا بلعب أوزان بلعب رياضة باكل مصادر كويسة للبروتين. بتعرفوا مثل السبرلين أو الكلوريلا وبذور الكتان والتشيا وأنواع المكسرات. يعني بعرف أوازن البروتين، والبذور القنة بكثير مهمة، الهمب سيدز. فإذا بعرف أخذ مصادر بروتين كويسة وبلعب رياضة بشكل مناسب بصير الجسم يبني الكتلة العضلية. بس البادي فات الجسم ما بيحتاج انه يخلي دهون جواته بكمية كبيرة. اذا كنت عم باكل سكر ونشا بضل يخزن هاي الدهون، غير هيك بتخلص منها وبصير البادي فات واطي، وبصير بس من خلال الكتلة العضلية الجسم ببني الوزن. فيعني هاي الطريقة المثالية. حتى اذا بتطلعوا الناس اللي احنا بنسميهم بدائيين اللي عايشين بالغابات وكذا، كلهم تقريبا بالطريقة هاي اجسامهم لين ماسكولر بنفس الوقت بسموها. Ketones. It's only when you persist with the carbs does the body begin to flush out all the ketones. Okay. Dr. Dr. Simoncini who yeast nice. And about كتير كويس. هون عم بسأل عن نظرية سيمونشيني. The presence of yeast in evaluated. They when you talk about fungus and yeast, some of the yeast species are designed to live in hypoxic environments. Okay. But then they هو كملخص الشغله هلا رح اعمل شفل عليها، بس كملخص الموضوع هم يعني مو عاملين تجارب كثير على هاي الشغله، وجود الخمائر في الجسم ووجود السرطان بالجسم، تركيزهم كلياته على اللي حكيناه الليميتنج تبع السكر والنشا والجلوتامين. Expire when oxygen becomes available to ferment relationship, because the organisms are fundamentally very different. Yeast are single because I have no information. I know only that out of Warburg a lot of kinds of yeast now respire. They don't continue to ferment in the presence of oxygen, and that was the origin of the Pasteur effect. Whereas cancer cells are very different. Well, we have metastatic cancers which spread all over the body, and we injected high dose of base. What is it? One of the sodium hydroxide, not sodium. Bicarbonate.
But yeah, sodium bicarbonate. We injected a large amount of sodium bicarbonate. It had zero effect on the metastasis. Really? So yeah. So I mean, in our experimental system, don't forget the body is so the pH in the body is so tightly regulated. Any kind of a variation will cause massive physiological imbalances. So you have to be extremely careful when doing these kinds of experiments. But we tried it, based on يعني عملوا شوية تجارب على هذا المجال على الكربونات الصوديوم كذا، بس انه ما طلعوا بنتيجة، ما كان الشيء الرئيسي اللي ركزوا عليه. the work of Gattenby and Gillies. They were arguing that there's an imbalance, but in our system it didn't have any effect. As long as the glucose and glutamine are there, these cells are going to survive regardless of what most of these other things do. And of course, if you try to burn out the whole body with radiation or poisonous chemicals or something like this, you can kill a lot of tumor cells, but you also kill the body too. Of course, إنه من الناس اللي كتير ضد الكيموثيرابي والراديشن. So I don't know what to say about the pH imbalances, because the body won't function properly if you disturb the pH balance, and that could give the cancer cell an opportunity to survive. I don't know. I don't work with that kind of stuff. يعني ما اشتغلوا كتير في هذا المجال، بس انه الوصية اللي عم بحكيها انه لما نيجي نستخدم المواد القلوية على اساس انه ندخلها بالجسم كعلاج، بده الشخص اللي عم بيعملها يكون عارف شو اللي عم بيعمله، من ناحية انه يدخلها بكميات مناسبة وبطريقة مناسبة حتى ما تضايق البي اتش الطبيعي تبع الجسم، واكيد هاي نقطة مهمة. That's not going to be the real that's not going to be the real killer. The real killer is taking away the fermentable fuels. That's what destroys the tumor cells. هي بالنسبة له إنه أهم إشي التخلص من المصادر الأكل اللي بتغذي الخلايا السرطانية اللي هي زي ما حكينا. Dealing with the metabolism. Yeah, the fermentation metabolism of the cancer cell. Very clear. But most people aren't doing that because they don't. They think cancer is a genetic disease, and the evidence now is so overwhelming that it can't be a genetic disease. كتير حلو. هون برضو حكى على نقطة إنه النظرية إنه أساس إنه السرطان عبارة عن شيء وراثي، بفرجي قديش في أدلة هلا موجودة. خلص يعني المفروض نفت هاي النظرية إنه إيش الحكي الفاضي اللي عم نحكيه قاعدين. So the people who still say it's a genetic disease are simply unfamiliar with the scientific literature. The thing is, we're just trying to find the best way to understand that it's a graded process, that you can destroy cancer cells in a slow graded way without causing too much disturbance in normal physiology. I think that's going to be the appropriate strategy in the future. I just think more and more people need to know about this, and as I said in our paper, we just outline the procedures. That the actual details will have to be worked out for each individual patient, but at least you understand that there are several new approaches that can be used. Patients are every bit as dangerous as any of the previous therapies, and they may not work on a lot of people. Right. So, but the literature is filled with people dying acutely from immunotherapy. So, and from radiation and chemotherapy. For sure. So clearly these are extremely toxic and potentially harmful therapies. And why would you do that to any human being if you know that the tumors simply need glucose and glutamine to survive? So why would you subject. عم بحكي قديش الوضع مؤسف، وقديش يعني قديش الحالات اللي من الناس اللي عم بتضرروا بسبب العلاج بالكيموثيرابي وبالراديوثيرابي والشغلات هاي، وانه حرام يكون هذا الكلام موجود، واحنا عارفين انه الخلايا السرطانية عم تتغذى على أغذية معينة اللي هي السكر والنشا والجلوتامين، وبنقدر نتعامل مع الموضوع بشكل كتير اسهل وكتير اخف، ونساعد الجسم وجهاز المناعة على ازالة المرض وتنظيف الجسم بدون ما نلجأ لهاي الميجرمنتس الكتير قاسية يعني. Anyone to anything that could possibly harm them. This just is a statement of a lack of knowledge on the part of the oncology community as to what the best strategies are. Now, of course, if you don't know about metabolic therapy, then you will continue to use these very toxic therapies thinking that they might. يعني بحكي قاعد عم بركز على قديش في مستوى جهل طبي من هاي الناحية في طريقة التعامل من الناحية الغذائية. Might work, and in many cases they do. Many people survive radiation, chemo, and all this. Therapy is designed to specifically target the tumor cells without harming the rest of the cells. Have you expected
and some people reverse their cancers with them. Hyperbaric oxygen therapy after the patient is first in therapeutic ketosis. This could be another non-toxic way to kill cancer cells, but the people have to be in therapeutic ketosis. هون عم بسأل عن مجموعة من الأمور التانية كمان حتى نشوف شو رأيه فيها. واحدة منها هون اللي هي الغرف الأكسجين المضغوط الهايبرباريك تشامبرز. فبقول إنه كتير بتساعد على قتل الخلايا السرطانية، بس إنه شو الفائدة إذا كنا أصلا مش مضبطين الغذاء إنه من ناحية إنه داخلين بالثيرابيوتيك كيتوسيس. فبركز طبعا كتير على هاي النقطة. Before they go into the oxygen chamber. So, and a lot of people, they'll jump into the hyperbaric oxygen without being in therapeutic ketosis. And I don't know what to say about that. I don't know if it's going to be helpful or harmful. Not harmful, but certainly not healthy in therapeutic ketosis before going into the hyperbaric chamber. They'll never know. So you really have to look at the therapeutic ketosis might be very different. Oh, so if people are eating this and that and they're not in therapeutic ketosis, I would say don't eat that. You know, it's not helping you. أنا بالنسبة للأكل سألته بقول إنه مثلا في وصايا معينة بالنسبة للأكل موجودة عندك، فبقول أهم شيء إنه يدخل بالثيرابيوتيك كيتوسيس. فإذا خلينا نقول في واحد عم بياكل وبتختلف من حالة لحالة، فشخص معين عم بياكل أكل وبقول إنه أكله سليم، افحص شوف هل أنت داخل بالكيتوسيس ولا لا. إذا مش داخل بالكيتوسيس غير أكلك، ضبطه يعني ضبطه بطريقة اللي تدخل بالكيتوسيس، لأنه هاي هي النقطة اللي إحنا عم نركز عليها. So even though they may have thought in advance that it was, you know, there's a lot of things that you have to know about ketosis, and here's my GKI value, and it's, you know, 1.0 or below, and I'll say, yeah, you're definitely in therapeutic ketosis. But without that information, it's all speculative. Nobody knows. Helpful tea, and you do a lot of blood marker, biomarker analysis on each individual person and adjust that individual's diet and lifestyle to be in maximum state of therapeutic ketosis. And that can vary from one person عم بركز كتير على النقطة اللي حكيناها. to the next. Yeah, it is very interesting. In most cases, carbohydrates, it's hard to get into therapeutic ketosis when you're eating carbohydrates, a lot of carbohydrates. Yeah. And some carbs are low glycemic carbohydrates. So these are carbs that don't release a lot of glucose into the bloodstream. Other carbohydrates can be very high glycemic, and they should be avoided at all costs. Of course. But very healthy, low glycemic foods that have carbohydrates, but they're very low glycemic. Yeah. So they don't reach individuals that are insulin insensitive. Okay. So some people who have type 2 diabetes may not be appropriate for insulin potentiation until they become insulin sensitive. Okay. So you would need to work with that individual so that they would first become insulin sensitive before. هون عم بسأله إذا عملوا تجارب على الانسولين بوتنشيتد ثيرابي، إنه بحطوا مادة قاتل الخلايا السرطانية مع نسبة بسيطة من السكر وبدخلوها للجسم حتى إنه يعملوا تارجتينج مباشر للخلايا السرطانية. فأظن هون الجواب كان إنه يعني ما عملوا كتير تجارب عليها. You would want to use insulin on that individual. Again, this is another area of active investigation. Okay. So we have to know whether or not an individual should be potentially. أو actually إحنا مش ما عملوا تجارب عليها، إنه هلا بدهم يبلشوا يركزوا عليها منيح. Candidate for insulin potentiation therapy, or not. And that also depends on, again, what their state of physiology is before you begin the treatments. Okay. So which substances would you use? I don't know. I don't even want to say because you can't know that unless you do the experiments. Yeah. Or someone else has done a very careful analysis that you can refer. لسه ما عملوا التجارب بس بدهم يدخلوا في المجال ويجربوا فيه. وبقول في كتير عوامل بتحكم الموضوع. يعني الشخص اللي معاه مثلا سكري تفاعله مع الموضوع بيختلف عن الشخص اللي ما عنده سكري. كله بيعتمد على وجود الانسولين وطريقة الطريقة اللي بتحرك وينتج فيها الانسولين بالجسم. But the questions you're asking about sodium bicarbonate and insulin, I have no. We're starting the insulin experiment. We don't do it with sodium bicarbonate. Okay. Well, else to. Alright, تمام. So يعني هذا كان آخر سؤال موجود عندنا بالمقابلة.
ويعني كالعادة سحبنا بالوقت، بس الموضوع كتير مهم مثل ما شفتوا. كويس أحسن إن ما ندمج هذا الموضوع مع موضوع جوردان ماكسويل. المرة الجاي بحاول خلص قدر الإمكان إنه جوردان ماكسويل سانتوس بوناتشي بنخلصها بمرة واحدة عشان نكمل شغل جون كريستوفر مع بعض، لأن في كتير شغلات حلوة. بس إنه الأمور النقاط المهمة رح أحاول أحطها بفيديوز كلياتها، على أساس إنه يعني مثل ما بتعرفوا بالراديو بدنا نحكي براحتنا، نتسلى مع بعض، ويعني بنقدر ندخل بأكثر من موضوع بنفس اللحظة. بس إنه الأمور النقاط الرئيسية كعلاجية والوصفات الهامة والشغلات هاي كلها بنحطها بفيديوز منفصلة. فيس هاي بالنسبة لليوم مقابلة كتير مهمة. أكيد بنصحكم إنكم تشوفوا، يعني تشوفوا الأبحاث تاعته لهذا الزلمة، وشوفوا الفيديوهات تاعته. توماس سيفريد رح عن جد رح تنبسطوا عليه. يعني هيك زلمة عنده مبدأ وكتير يعني ما بتشوفوا قديش زي بسموها عن الحرقة اللي موجودة في قلبه على الأمور الطبية اللي عم بتصير للأسف في علاج السرطان، وفي طرق بديلة فبتشوفوها بالمقابلات والمحاضرات اللي بيعملها. فأنيوي زلمة كتير رائع، وكان يعني كتير فرصة خرافية بصراحة إنه تحدثت معه. فأنيوي ديروا بالكم على حالكم والمرة الجاية بنكمل زي ما حكينا سانتوس بوناتشي وجوردان ماكسويل، إن شاء الله بندمجهم كلياتهم بحلقة واحدة إذا قدرنا. وهاي هي بالنسبة لليوم. الله يحمي الكل، وبنشوفكم بإذن الله المرة الجاية.